اخذت 10. يا عمري، انتم متابعيني كلكم؟ كلكم تعرفوني؟ يما فديت، يما شلون جمهور هذا؟ اذا الرقم يا رقم السترة سمول والبنطلون 38. راح اعطيك رقم الدوش، رقم الدوش. okay، عافيه، مبروك حبيبي. انت بيا صف؟ ثاني، تاخذون 100. وين اكو الثاني 100؟ هسه بابا راح يشوفك بالسناب مالتي. عيني ابنك من هسه يرقمني، مو رجلي قاعد، شلون ترقمني؟ غير لازم وحدي. انا ما 92%. عافية عمري، فديت فديت البنات. bye bye. اسمحوا لي وامام الملأ انه اتشكر من الدكتور علاء شون المشايخي، من افضل المحامين والاصدقاء اللي واقفين لي طول حياتي. شكرا، لانه دائما ماكو دعوه ادخل بيها الله ينصرنا من بعدها فضلك طبعا والقضاء العراقي. شكرا. والله عن قناعة انه انت كنت صاحبه حق، وفعلا وقفنا وياك لان صاحبه حق، واليوم اثبتت بانه بالعفويه اللي يعني تكلمتي بيها وبالاشياء اللي حكيت بيها انه انت صاحبه قضيه، وهاي الحمد القضية لله. ان شاء الله احنا مسانديك فيها دائما ما دام حسك مع المواطن العراقي وتحكين دائما بالقضايا الوطنية اللي تخص المواطن العراقي. الحمد لله. فاحنا وياك دائما على الحق. الحمد لله. كل هاي الحرب اللي صارت لي لان اني اججت الموضوع اعلاميا بخصوص المدعي عبد الله اللي هو جوجو دعاره. قضية وطن، لا تسمحون لاحد ابدا انه ياذي اي عراقي او حتى لو ضيف بالعراق. فعلا. اذا ما نصير ايد وحده عمرنا ما راح نتقدم لي قدام. فعلا. إن شكرا شاء الله. للقضاء وشكرا لك دكتور علاء. إن شاء الله، الله يبارك. شكرا. شلونكم؟ مساء الخير، بعد لها شوية وتصير صباح الخير. اليوم كلش مريضة، ما طلعت من البيت، الانفلونزا هلكتني وأبار وأدوية، وهسه إن شاء الله حبيبات التموا وجابوا لي أدوية. سولي لولي حياتي يسيل بياتي جابت لي حبوب تحسس وجابوا لي أعشاب وكيوي، جابوا لي عصير. يدرون بي يوميا اشرب عصيرات حتى اصير حلوة وجميلة. هاي عصيرات مالتي كلهم، بس ما اشتهي اشرب ماما. حتى بخويك. اشرب كيوي. على مود هو هذا الكيوي يعتبر مثل مضاد هذا حيوي. شنو؟ مضاد حيوي طبيعي الكيوي. عاشت ايديكم، احلى كيوي بالعالم، اطيب وكالة عصير وسندويشات اردنية بالعراق اموت عليها. اطيب عصاير احب اشربها fresh يعني كيوي. thank you كيوي. hello، شلونكم؟ رجعنا سوينا refresh وبدلنا وملتمين الحبايب. اليوم جتنا دعوة من أحلى مطعم بالجادرية، شارع أبو نؤاس قرب فندق بابل، مطعم سنارة، يسوي أكل خيالي، seafood وكل أنواع الأكل، يعني من ال seafood hi، وصلنا مطعم سنارة وراح أصور لكم الأجواء كلها بالتفاصيل. أول ما وصلت لقيت شجرة كريسماس تموت مثل ما تشوفون. ها.